فيديو عن Free Fire اصدقائي. طبعا ما راح الاعب غير احد الا انا، وبعد يعني التصوير اصدقائي. Okay اصدقائي، استلمت القطة اصدقائي. تعال نروح نجربها اصدقائي. عندي هذا اصدقائي وعندي هاي. Okay راح اسميها انا مثل كوبي. شو بدي اسميها اصدقائي؟ اصدقائي هسه راح اسميها اصدقائي. خلوكم معنا بالفيديو، طبعا راح اسوي فيديو ثاني.